يا عيب الشوم عليك وعلى امثالك اللي عم يستغلوا البلد بهي الطريقة. خد خد احمد، صورني انا وبكنس، صورني بشرفك. ما عاش يلي زعلها بالحب بدنا نعمرها، ما عاش يلي زعلها. غريبة، جارنا عم ينظف قدام محله قدام محلنا، ماله بالعادة. يا عادي، ليه مستغرب؟ على كل حال طالع اتشكره. لك روح، الله يلبسك العافية يا جار. لك الله يعافيك يا رب. لك انه عملت خير وعملت خير، كمل الخير وشيل الوسخ اللي جمعته هنيك. هلا اذا طلع من الهواء بيرجع بيوسخ لك كل المكان. لك دخيلك ما في داعي، يعني انا اصلا كنت عم بنظف مشان اصور فيديو بس. حلفتك بالله هلا بالمونتاج ما بدك تحط غناي بالحب بدنا نعمرها ومن هالقصص. ايش فيها يعني؟ مثلي مثل كل هالناس اللي عم يعملوا هيك. فشرت تكون مثلهم، هدول الناس اللي عم تحكي عنهم عم يشتغلوا من قلب ورب على بلدنا. يا عيب الشوم عليك بس، يا عيب الشوم عليك وعلى امثالك اللي عم يستغلوا البلد بهي الطريقة. يا سيدي، سوريا رح تتعمر، رح تقوم من وجعها أقوى من قبل، وصدقني كل جرح رح يصير ذكرى، وكل دمعة رح تزرع أمل. الأرض اللي شالت أحزاننا رح تشيل أحلامنا، والبيوت اللي انهدمت رح تنبنى بمحبة أهلها. سوريا ما بتموت.